لله العلي الأعلى. خلق فسوى وقدر فهدى وأغنى وأقنى وأضحك وأبكى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمات وأحيا وإليه المنتهى. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، الذي زهد في الدنيا وعاش فيها كفافا، واختار نعيم الآخرة الأبقى عند ربه الرفيق الأعلى. صلى الله وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فإنه من يتق الله يجعل له مخرجا ويجعل له من أمره يسرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، الفقر والغنى حالان للعباد في هذه الحياة، وهما محنتان من رب العباد وبليتان ابتلى بهما عباده ليخرج صبر الصابرين وشكر الشاكرين وطغيان البطرين وعبودية المطيعين. قال الله تعالى: إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. وقال جل وعلا: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. وقال تعالى: ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. وليس الغنى والفقر بذاتهما إكرام وإهانة كما يظنه الناس، كلا، وإنما الغنى والفقر ابتلاء واختبار، كما قال جل وعلا: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن، كلا. فالله تبارك وتعالى الخالق العليم الحكيم الخبير هو الذي اختار للناس مستوى عيشه ورزقه عن علمه وحكمه. وإن من عباد الله من لا يصلح إيمانه إلا الغنى، ولو أفقره الله لأفسده ذلك. وإن من عباد الله من لا يصلح إيمانه إلا الفقر، ولو أغناه الله لأفسده ذلك. فالله تعالى يدبر أمر عباده بعلمه بقلوبهم وأحوالهم، فهو عليم خبير. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولا يفقهون أسرار الأقدار. جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أحب الله عبدا حماه الدنيا كما يظل أحدكم يحمي سقيمه الماء. أخرجه الترمذي وابن حبان وأحمد في الزهد وصححه الألباني. وهذا خلاف ما يظنه كثير من الناس من أن علامة حب الله وإكرامه للمرء توصيعه عليه بالمال. فعلى العبد المؤمن أن يرضى بما قسم الله له من العيش واختار له من الحال. قال تعالى: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. وقال تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. أخرجه أحمد والترمذي بسند حسن. وفي الصحيحين قال صلى الله عليه وسلم: ليس الغنى عن كثرة العلم ولكن الغنى غنى النفس. عباد الله، للفقر شدة ولهواء وله هموم وعناء وفتنة، لذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ بالله من فتنة الفقر فيقول: وأعوذ بك من فتنة الفقر. وفي رواية: من شر فتنة الفقر. وفتنة الفقر هي ما قد ينتج عنها من التسخط على قضاء الله تعالى وقلة الصبر والوقوع في الحرام أو الشبهة لحرقة الحاجة أو الوقوع فيما لا يليق بأهل الدين والمروءة. وكان من تعوذاته صلى الله عليه وسلم
اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. رواه أبو داود والنسائي وصححه الألباني. وكان يأمر بالاستعاذة من الفقر فيقول: استعيذوا بالله من الفقر والعيلة. أخرجه الطبراني بسند حسن. والعبد المؤمن الموقن إذا ابتلي بالفقر تعبد لله بعبودية النصر والرضا بالقدر والقناعة بالمقسوم والاجتهاد بطلب نعيم الآخرة. عباد الله، إن من أعظم ما يجبر قلوب الفقراء في فقرهم ويسري نفوسهم ويقوي صبرهم على الفقر ما وعدوا به من الكرامة والفضائل يوم القيامة. ومن أجل ما ورد قول النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الفقراء، ألا أبشركم إن فقراء المؤمنين يدخلون الجنة قبل أغنيائهم بنصف يوم 500 عام. الله أكبر. ما أعظمه من جبر رباني للقلوب المتألمة من قلة ذات اليد، وما أجله من تعبير: سيدخل الفقراء الجنة ويتنعمون فيها 500 عام قبل الأغنياء. فأي النعيمين أجل وأروع وأكمل؟ 100 عام غنى في الدنيا فيها من الآفات والأقدار والمنغصات ما لا يخفى، أم 500 عام فيما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب البشر في جوار رب كريم. لذا كان صلى الله عليه وسلم يقول لأهل السفر الفقراء: لو تعلمون ما لكم عند الله لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة. ومن فضائل الفقراء ما جاء في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قمت على باب الجنة فكان عامة من دخل المساكين وأصحاب الجد محبوسون. وفي البخاري: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء. وذلك يا عباد الله لأن الابتلاء بالغنى مزلة أقدام، فهو أخطر وأشد من الفقر من هذه الناحية. لذا قال صلى الله عليه وسلم: ما الفقر أخشى عليكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما طلعت شمس قط إلا بعث بجنبتيها ملكان يناديان يسمعان أهل الأرض إلا الثقلين: يا أيها الناس هلموا إلى ربكم فإنما قل وكفى خير مما كثر ولها. رواه أحمد وابن حبان وصححه الألباني. فمع الغنى يكون الطغيان والغفلة والانغماس في الشهوات، ويكون البخل والأشر والبطر والإسراف والتفاخر والتكاثر وانصراف القلب عن الآخرة وحسابها الثقيل: من أين اكتسبت المال وفيما أنفقته، والحساب أيضا على حقوق الرب وحقوق العباد في هذا المال. ومع الفقر وقلة ذات اليد يكون التواضع والخشوع وانكسار القلب لله وخمول شهوات النفس وكثرة ذكر الله ودعائه. وفي المال يكون يسر الحساب، وفي المعالي يكون يسر الحساب. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: 2 يكرههما ابن آدم: الموت، والموت خير للمؤمن من الفتنة، ويكره قلة المال، وقلة المال أقل للحساب. رواه أحمد وصححه الألباني. وقال أبو ذر رضي الله عنه: ذو الدرهمين يوم القيامة أشد حسابا من ذي الدرهم. أخرجه ابن أبي شيبة. وقال التابعي أبو حازم سلمة بن دينار رحمه الله: نعمة الله عليك فيما زوى عني من الدنيا أعظم مما أعطاني منها، وإني رأيت قوما أعطوا من الدنيا فهلكوا. رواه ابن عساكر في تاريخ دمشق. اللهم اغفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك، وارزقنا خشيتك وتقواك. بارك الله لنا ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيما من المواعظ والحكمة، وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.